سلام سلام. Biscuit pistachio درتو ليناير وجا بزاف بزاف بنين. تبعوا معايا الوصفه، هي طريقه سهلة وجا الله يبارك. واش حنحتاجو في هذه الوصفه؟ حنحتاجو نبداو بالبسكوي. حنحتاجو 4 حبات تاع البيض، درت لهم قرصة تاع الملح وضربتهم مليح مليح. هاد الطريقة لازم ديروها باش البسكويت تاعكم يجيكم مليح. ضربوهم مليح، شوفوا حتى يطلع الحجم هكذا. من بعد باش نضيفوا السكر، voilà، ونديروا 4 ملاعق تاع سكر. ونكمل الخفق تاعي جيدا حتى وين الخليط تاعي يتكاتف ويتقال ويولي اللون تاعو ابيض. من بعد راح نضيف 4 ملاعق تاع فرينه، زدت لهم ملعقة صغيرة تاع la vanille. تحبوا ديروا نتوما خميره كيميائية ديروا، انا ما درتش على خاطرش الخليط كي يكون خلاص طلع هكا راح يكون البسكويت تاعكم بزاف خفيف ويجي بزاف هايل. كملت هكذايا، دخلت كاع الفرينة في هذاك الخليط وحطيتها في سنيوه تكون درت ورق الطهي من تحت وطيبتهم على 180 درجه حتى وين بدا يحمر لي نحيته. Voilà. ايا من بعد رحت ندير الكيت الاخرى تاع ال pistachio. عندي هديه تاع غوستو بزاف هايلة هاد ال pistachio كريمة. درت لهادي ال pistache ودرت الكنافه، كانوا محمصين، شيتهم محمصين طالعين، وزدت درت هنايا ال feuilletine باش تعطينا هذيك القرمشه جيدا. وخلط كاع المكونات وحطيتها في البسكوي. شوفوا البسكوي غير يطيب لكم كيما راكم تشوفوا. شوفوا كش طاب ما شاء الله. روليتو هكذا باش يعني ياخذ هذاك الشكل تاع ال roulé. من بعد انا شمختو، كان عندي هنايا شوية قارص بالنعناع، يعني mojito jus هكاك، يعني شمخت به. تحبوا نتوما تشمخوا بالحليب شمخوا بالحليب ولا بال sirop، انا نفضل درت هكا جا بزاف هايل. من بعد درت هذاك ال pistachio فوق البسكوي وبسطته مليح مليح. يعطي واحد القرمشه بزاف لهذا البسكوي. ومن بعد درت، ما بيش الفيديو كيفاش راح لي، كانت عندي قشده بالطوش طلعتها مليح مليح وزدت لها شونتيي وزدت لها شوية تاع la vanille، جات بنه. ومن بعد حطيتها فوق هذاك البسكوي. وبسطتها مليح مليح. وما ديروش يعني la crème من الاخر، على خاطش على بالكم كي تبداو تروليوه رايح يعني باش يجي كاع سوا سوا. انا من بعد روليتو وحطيتو في الثلاجة bien sûr هكا، خلوه حتى يبرد مليح هكذاك باش من بعدك يساعدكم كي تقسموها ويجيكم بزاف مليح. Voilà. وانا كيف كيف زاد راح لي الفيديو، درت شوكولاتة تاع الامباسادور البيضة، درت لها فقط غير ما درت لها والو، ما زدت لها والو، ودرتها من الفوقه، حبيتها باش تكون لي على شكل يعني حطب، ومن الفوقه زينتو بهذاك ال pistachio وشوية تاع ال pistache، وجات ما شاء الله بزاف بنينه. جربوها وما ترجعوا لي بالخبر، وما تنساوش ديروا لي j'aime و explore، ومع السلامة. مع كوكي ماناسان.